السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لو بارتي نيميرو 6 في لا فورماسيون اون ليني سور يوتيوب واللي هي كذلك انفورماتيك دو جيستيون. كما تبعتوا معنا شفنا لا ديكوفيرت دون طابلو، شفنا لا جيستيون دونك لا سور، شفنا لا سيزي، شفنا لا سيزي ولا موديفيكاسيون ديال لي دوني، شفنا لا سيليكسيون et la manipulation des cellules. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا ميز اون فورم ديال لي سيلول. وبالنسبه لهاد لا بارتي ديال لا ميز اون فورم ديال لي سيلول غادي نشوفوها فيها ان شاء الله لا ميز اون فورم. غادي نشوفوا لا ميز اون فورم وغادي نشوفوا كذلك لا ميز اون فورم دي كاركتير انديفيديال، ونشوفوا ان شاء الله لاجوستمون دو لارجور دو لا كولون، يعني هذاك لا لارجور ديال لا كولون، العرض ديال لا كولون، وكذلك الطول ديال لا لين. وغادي نشوفوا لا ميز اون فورم كونديسيونيل. نبداو في لا ميز اون فورم. بالنسبه لا ميز اون فورم غادي نشوفوا بها بزاف ديال لي بوين. غنشوفوا ان شاء الله لا بوليس، ونشوفوا لا تاي ديال لي كاركتير، نشوفوا كيفاش نبدلوا لا ستيل دو بوليس، نشوفوا لالينيومون، وغنشوفوا ان شاء الله كذلك لا ميز اون فورم ديال لي نومبر، وغادي نشوفوا لو بوردور اي لي كولور. نبداو في لا بوليس ولا تاي ديال لي كاركتير. بالنسبه للبوليس، باش نبدل واحد لا بوليس ولا نبدل واحد لا تاي، اشنو كندير باش نبدل واحد لا بوليس ولا واحد لا تاي ديال لي فورما ديال لي سيلول؟ كنمشي اكسل، كندير لا سيليكسيون. اول حاجه كنديرها مثلا بغيت نبدل لا بوليس ديال هاد لا كولون. باش نبدل لا بوليس كندير هنا كليك كوش، كنخلي يدي في لا كليك كوش وكندير لا سيليكسيون. هنا كلاش لا سوري. وبالنسبه لا بوليس كاين عندنا هنا بوليس، ها هو بوليس. كندير كليك على هاد لو كاز ولا هاد السهم اللي غادي لتحت، كندير كليك، وهنا يمكن ليا نبدل لا بوليس ديال ليكريتور. يمكن ليا نبدل لا بوليس ديال ليكريتور، مثلا نديرو على هاد الشكل. هنا بالنسبه لا بوليس. وبالنسبه لا تاي كنمشي هنا، كاين عندي تاي دو بوليس، كنكليك على هاد السهم لتحت وكنختار شحال يكون عندي لا كروندور ولا شناهي الحجم ديال الكتبه اللي غنخدم بها. سي بون. هادشي بالنسبه لا بوليس ولا تاي دو بوليس. هذه بالنسبه لواحد لاكسي رابيد لهاد لي فونكسيون. وكذلك نقدر نبدل البوليس ونبدل لا تاي على هاد الشكل. كنكليك ندير مثلا كليك دغوا، كليك كوش، ندير لا سيليكسيون. ابري كندير كليك دغوا، كليك دغوا، كنمشي فورما دو سيلول، فورما دو سيلول، وهنا كنمشي البوليس، كنمشي بوليس. مثلا هنا نقدر نبدل الكتابه. مثلا هنا تقدر عندك بزاف ديال لي بوليس. عندك هنا لو ستيل، عندك هنا مثلا لو تاي، وكدير اوكي. هنا كذلك عندك انك تكون مثلا باغي، هنا كيعطيك الشكل ديال الكتابه. مثلا هنا باغي دير لها باغي، ولا تكون اكسبونسيل يعني تطلعها الفوق تكون على شكل اكسبونسيل، ولا دير لها انديس على هذا الشكل، ولا تبدل هنا لي كولور. هنا عندك لي كولور تبدلهم وكدير اوكي. اوكي باش دير لونجسترومون ديال لوبيراسيون ديالك. هادشي بالنسبه للبوليس و لا تاي دو بوليس. نشوفوا شي حاجه اخرى. نشوفوا دابا لا ستيل دو بوليس. بالنسبه للستيل دو بوليس كاين عندي ثلاثه. كاين عندي الغرا، وكاين ايطاليك، وكاين سوليني. يعني غرا، ايطاليك، سوليني. غرا انك دير واحد الكتابه اللي هي غليظه، ايطاليك تكون مايله، وسوليني يعني تكون مسطر لتحت، تسطر هذاك الكلمه من التحت. نشوفوا كيفاش نديروا هاد العمليه في الاكسل. مثلا عندي هاد لي سيلول درت لهم لا سيليكسيون. من بعد ما كدير لا سيليكسيون كاين عندك واحد لاكسي رابيد اللي كاين ها هو هنا. كاين عندك غرا، ايطاليك، وسوليني. مثلا نقدر ندير لهم غرا، وندير لهم ايطاليك، وندير لهم سوليني على هذا الشكل، ودير اونطري باش تفاليدي لوبيراسيون ديالك. هادشي بالنسبه لاكسي رابيد ولا لا ميزون فورم رابيد. يمكن تمشي هنا عاوتاني دير كليك دغوات، كليك دغوا، كتمشي عاوتاني فورما دو سيلول، او مون فورما دو سيلول كيكون عندك
على هما كاين عندك هنا ستيل دو بوليس، ها هو نورمال، ايطاليك، غرا، غرا ايطاليك. كتختار داكشي اللي عجبك من هنا وكدير عاوتاني اوكي باش دير اونغيستري لوبيراسيون ديالك. شفنا دابا بوليس، شفنا لا تاي دو بوليس، شفنا لو ستيل دو بوليس. نمشيو ندوزو دابا نشوفو لالينيومون. بالنسبه لالينيومون كاين عندي لالينيومون اغوش، يعني ان الكتبه كتلصق لجهه اليسار. كاين عندي سونطري، يعني الكتبه كتكون في الوسط، الكتبه ديالك كتكون في الوسط. وكاين لالينيومون ادغوات، يعني ان الكتبه كتلصق لجهه اليمين. وكيكون عندك لا فيزيون اي سونطري. كيفاش كنديروا هاد العمليه؟ مثلا الا بغيت هاد الجدول كله نردو للوسط، هادشي كلشي يرجع للوسط. مثلا ندير لا سيليكسيون ديال هاد الجدول. باش ندير لا سيليكسيون كندير سيليكسيوني هاد لا سيلول بي 4. من بعد ما كندير لا سيليكسيون ديال لا سيلول بي 4 كندير كليك غوش وندير لي كلاسمون حتى عفوا ندير كلاسمون حتى لاخر سيلول. سي بون. وكنلاش هنا اشنو بغيت ندير؟ بغيت ندير سونطري كما قلت لكم. كاين عاوتاني واحد لاكسي رابيد اللي كاين هو هنا. كاين عندك مثلا دير لهم كلشي الينيومون لو تكست اغوش، يعني ندير لجهه لو غوش على هذا الشكل، ولا لجهه اليمين على هذا الشكل، ولا نديرو ليه سونطري. حنا غنديرو ليه سونطري على هذا الشكل. هنا بالنسبه لاكسي رابيد كاين هنا تردو للفوق، مثلا نمشي لجهه الفوق ولا الوسط ولا لجهه ديال التحت، نديرو ليه على سونطري. وتقدر دير كليك عاوتاني كليك دغوات وتمشي فورما دو سيلول او من فورما دي سيلول. كيكون عندك الينيومون، هيا لا دوزيام الينيومون، ومن الينيومون كتحكم في ليكريتور ديالك. وكيكون عندك عاوتاني لا ديغري ديال الميلان ديال الكتبه. مثلا الكتبه تقدر تميلها، مثلا نشوف واحد ليكزومبل ونحيدوه. مثلا الكتبه ديالي تكون مايله على الزاويه ديال 15%، كتكون على هذا الشكل، كتكون مايله على هذا الشكل. شتي هادي نحيدوها. هادشي بالنسبه للالينيومون. دابا نشوفو لا ميز اون فورم دي نومبر. بالنسبه لا ميز اون فورم دي نومبر ولا لي فورما ديال لي نومبر، كاين بزاف ديال لي فورما. كاين مثلا لا فورما مونيتير، كاين عندي مثلا لو ستيل دو بورسونتاج، هذيك لو نومبر نعطيهم يكون على شكل بورسونتاج. كاين لو سيباراتور دي ميلي، يعني هذاك لي ميلي ندير لهم لا سيباراسيون. مثلا ملي كتكون عندي مليون تكون 3 ديال الارقام يكون واحد ليسباس، 3 ديال الارقام ليسباس واحد، هذه كتسمى لا سيباراسيون دي ميلي. كاينه مثلا درتها واحد العمله، درتها اللورو ولا درتها مثلا الدرهم، و اجوتير اون ديسيمال ولا ريدوير اون ديسيمال. نشوفوا هادشي كلشي في ليكسيل. كما قلنا بالنسبه للفورما، مثلا نبداو في فورما بورسونتاج. مثلا بغيت نرد هاد الارقام كلهم بورسونتاج، هادو نردهم بورسونتاج، هادو دي كونتيتي ديال لي فوند، ولكن نعتبرهم بحال دي بورسونتاج. غنشوفوا مثال ونحيدوه. مثلا ندير لا سيليكسيون ديال هاد لي فوند، عفوا ندير لا سيليكسيون وكنمشي عندي كاين هنا بورسونتاج، هادي بورسونتاج. وهادي لا سيباراسيون دي ميلي، هادي كتقسم ملي كيكون مثلا عندي اكثر من 1000 كدير 3 الارقام كتسمى لا سيباراتور دي ميلي. هادي كتسمى واحد لا فورما كونطابل. هنا كتزيد ليا اجوتي اون ديسيمال. مثلا كاين عندك واحد مثلا 10.5 تزيد ليه واحد ديسيمال، دير مثلا 10.5 وشي حاجه اخرى، مثلا 50 ولا 52 في الاخر، يعني يكون عندك جوج ديال لي ديسيمال في الاخر مورا الفاصله. هنا ريدوير لي ديسيمال، مثلا كيكون عندك 3 ولا جوج ديال لي ديسيمال الاخر ديال الفاصله وبغيت تنقصهم لواحد ولا جوج، كدير ليه ريدوير اون ديسيمال. حنا نشوفوا قلنا ندير لها بورسونتاج، كنكليكو هنا كيوليو كلشي الارقام بورسونتاج. سي بون. هنا كيكون عندي لا سيباراتور دي ميليي، ما غاديش تبان حيت ما عندناش القيم اكثر من 1000. سيباراتور دي ميليي. هنا ريدوير اون ديسيمال ولا اجوتي اون ديسيمال. مثلا نشوفوا هاد لا سيباراتور دي ميليي، نشوفوا واحد ليكزومبل. نكتبوا مثلا هنا 5 المليون وندير لها سيليكسيون، ندير لها سيباراتور دي ميليي. شتي كتقسمها على هاد الشكل.
سي بون. وبالنسبه فورما مونيتير مثلا الا بغيت ندير فورما مونيتير لهاد لا كولون، ندير لا سيليكسيون، ابري كنمشي ندير كليك دروات كنمشي فورما دو سيلول، ومن فورما دو سيلول كنمشي نومبر. وبالنسبه للنومبر كاين بزاف ديال لي فورما، كاينه ستاندار، كاينه نومبر، كاين مونيتير، كاين كونطابيليتي، دات، اور، بورسونتاج، كاين بزاف ديال لي فورما. مثلا نمشيو فورما مونيتير ونديرو دولار ولا الاورو لهاد، نديرو الدولار بالنسبه لهاد السيلول ديالي، نختارو الدولار ونديرو اوكي. هي كتعطيني القيم بالدولار، القيم هنا بالدولار. ملي نديرو لهاد الدرهم المغربي، الدرهم المغربي، درهم ماروك، نمشيو نقلبو عليه. كاين بزاف ديال العمل، حيت في ليكسل تقريبا كاين جميع العمل ديال الدول. هنا كاين عندي بلا سين، هادي ديال العراق، ها هي الدرهم المغربي. كندير لها على هاد الشكل وندير لها اوكي، كتعطيني لي سيلول بالدرهم المغربي، 70 درهم، 30 درهم، 40 درهم. هنا كندير واحد الفورما مونيتير بالعمله ديال المغرب. تقدر دير العمله ديال المغرب، تقدر دير لورو، دير الدولار، كتختار داكشي اللي عجبك. وبالنسبه لهاد الدرهم دال الميم تقدر تردها اون فرونسي، دير واحد لا فورما مثلا تكتبها بالدي اش، يعني كتحكم في هذيك الفورما مونيتير ديال لي سيلول ديالك. هادشي بالنسبه لي فورما ديال لي نومبر. شفنا الفورما بورسونتاج، شفنا لا فورما مونيتير، شفنا السيباراتور دي ميليي، ريدوير اون ديسيمال ولا اجوتي اون ديسيمال. بالنسبه باش يبان لكم الفرق بين ريدوير و اجوتي اون ديسيمال، مثلا نديرو 500 فاصله 3 2 1 4 5. مثلا هنا ملي كنكليكي هنا وكندير ريدوير دي ديسيمال، كيبقاو ينقصوا عندي 4 ديال لي ديسيمال في الاخر. يعني كاين عندي 3 2 1 6، الا درت ريدوير كيبقاو عندي 3، كيبقى عندي 3. ومثلا ملي كاين عندي 6، اللي شفتو عندي 6 وهنا عندي 1، ملي كتحيد واحد لو ديسيمال وكتزيد هنا واحد وكدير ليه جوج، حيت هنا فايته 5 اوتوماتيكمون. كدير ريدوير، كاين عندك 321 6 كتولي 322، حيدت واحد اخر كتولي 32، حيت عندي جوج اللي كاينه اللي حيدتها قل من 5. ولا كندير ليه اجوتي وكنزيد ديسيمال. سي بون. هادشي بالنسبه لهاد لو فورما ديال النومبر. نشوفو شي حاجه اخرى. دابا نشوفو لو بوردور اي لي كولور ديال لي سيلول. يعني نشوفو في الاول بوردور ونشوفو لي كولور ديال لو رومبليساج و لي كولور ديال ليكريتور ولا ديال لا بوليس. هنا بالنسبه للبوردور هما انني نعلم هاد الجدول، يعني يكون مثلا بحال قلتي مسطر. ندير لا سيليكسيون ديال هاد الجدول ديالي، ندير لا سيليكسيون. مثلا بالنسبه لاكسي رابيد كاين عندي هنا بوردور كندير لها بوردور. هنا كيقول لك واش تزيد ديال غير ديال تحت انفيريور، واش ديال سوبيريور، ديال جهه اليسار جهه اليمين، ولا مثلا دير ليه توت لي بوردور، يعني تعلموا كلشي كيما يبان لك هنا جدول ولا معلم. سي بون. هنا بالنسبه لاكسي رابيد، وكاين عندك عاوتاني في الفورما ديال السيلول كدير لا سيليكسيون ديال الجدول ديالك، كدير ليه كليك دروا كما قلنا كليك دروا كنمشي فورما دو سيلول، او من فورما دو سيلول كنمشي للبوردور. وهنا كنتحكم فيه اكثر، هنا كنتحكم فيه اكثر. مثلا نقدر نبدل حتى لا كولور ديال هذاك لو بوردور، مثلا ندير ليه زرق ونختار الشكل واش يكون مثلا دو ليني على هذا الشكل. هنا درت ليه لا سيليكسيون ديال الفوق ديال التحت ديال اليمين ديال اليسار، وتقدر تزيد ليه مثلا دير ليه هنا على هذا الشكل. مثلا يمكن لك تزيد هادو في الوسط، ولا تزيد واحد في الوسط على هذا الشكل، وتقسم هذاك لا سيلول ديالك. نديرو حنا على هذا الشكل وندير ليه اوكي. ها هو الجدول ديالي معلم. سي بون. دابا نمشيو نشوفو كيفاش نديرو لي كولور.
لي كولور ديال الرومبليساج، حيت كاين عندي الكولور ديال الرومبليساج ولا ديال ليكريتور. كاين الفرق فيهم. مثلا اذا قلت الكولور ديال الرومبليساج يعني الداخل ديال السيلول. مثلا كاين عندك ها هو ديال الرومبليساج وها هو ديال ليكريتور. نشوفوا الفرق. مثلا درت ليه هنا صفر، الداخل اللي كيكون صفر. مثلا الا مشيت درت هنا احمر ليكريتور ودرت لها احمر ليكريتور هما اللي كيوليو احمرين. يعني كاين الفرق ما بين كولور دو رومبليساج ديال اللور ديال لا سيلول ولا ديال الكولور ديال ليكريتور ولا الكولور ديال ليكريتور. هنا نديرو نختاروا واحد لا كولور بالنسبه لهاد لا ليني اللي كاين الفوق. بالنسبه لهاد ليني اللي عندنا الفوق ندير لها مثلا احمر، ندير لها ليكريتور حمرين وندير لها على هاد الشكل وندير لها رومبليساج صفر. وبالنسبه كذلك لهاد لا كولون على هاد الشكل. انت تقدر تختار الالوان اللي عجبك. حنا كنعطيو لكم غير مثال باش تفهموا وتشوفوا باش تعطي واحد الجدول. حيت واحد الجدول ملي كتعطيه الالوان كيولي اكثر كيبان اكثر من هذاك، حيت الاكسل ما كيعطيكش لا ميزون فورم. ملي كدير با ديفو ما كيعطيكش اوكان ميزون فورم، كيعطيك لي سيلول عادي. لا ميزون فورم كيساعد الجدول باش يكون باين وسهل باش تقرا. مثلا هاد لي توتال ندير لهم واحد لا كولور. بالنسبه لي توتال نختار لهم واحد لا كولور. مثلا انا ندوخكم بالالوان ماشي مشكل. المهم نتوما تقدروا تختاروا داكشي اللي عجبكم. حنا كنعطيو لكم واحد المثال باش تفهموا صافي. ندير له هنا لي توتال بالزرق. بدنا الرومبليساج ماشي مشكل، نخليو ليكريتور و غنكونو سالينا هاد لا ميزون فورم. نشوفوا شي حاجه اخرى. دابا نشوفوا لا ميزون فورم دي كاركتير انديفيدييل. اشنا كتعني هادشي؟ مثلا هنا ملي كندير مثلا واحد لا سيلول كنبدلها كلها كتعطيني انا كلها كتبدل. مثلا تقدر هاد الداخل ديال هاد البرودوي ندير لها واحد الكاركتير انديفيديوال. مثلا كندير لها سيليكسيون برو او دوي ندير لها واحد الشكل اخر برو نخليه بحال هكا، وهاد الدوي مثلا نبدل لها لا كولور ندير لها مثلا هو ازرق. تقدر تحكم في لا سيلول على هاد الشكل، يعني دير دي موديفيكاسيون على حوايج اللي هما لي ديتاي. مثلا الا شفتي هاد البرودوي درت ليه في الاول احمر وفي الاخر درت ليه ازرق، يعني كدير لها غير لا سيليكسيون. هنا اللي كيلعب الدور هو لا سيليكسيون. كتدخل الداخل ديال السيلول وكدير لا سيليكسيون داكشي اللي عجبك وكدير ليه لا ميز اون فورم ديالو. مثلا نمشيو لهاد لي فوند. نمشيو لي فوند. هنا في لي فوند ديالي ندير ليه لي فوند ندير له رومبليساج بالاحمر. سي بون. عفوا هنا كنمشي كندير لا سيليكسيون لهاد لي سيلول، كندير لهم لا سيليكسيون على هاد الشكل وندير واحد لا رومبليساج اللي هو احمر. وبالنسبه للكريتور نديرو ليه ليكريتور اللي هما كحلين نخليوهم كحل. ندير ليه سيليكسيون. ندير هنا كتمشي كدير لا سيليكسيون، وملي كدير لا سيليكسيون نخليوها هنا كحل وندير له حتى هو لا ميزون فورم دو لي كرا وندير ليه ايطاليك ونزيدو شي شويه في الكسبه باش يبان. سي بون. هنا لي فوند. وبالنسبه لهاد لي فوند تقدر دير لها واحد لا ميزون فورم انديفيديوال. مثلا هاد فوند بوحدها، هاد لي فوند نمشي كندير لها مثلا فوند وندير لها مثلا هي واحد الكولور اللي هو مخالف لهداك الكحل. مثلا ندير لها فوند نديرها على هاد الشكل. سي بون. تقدر تحكم في لا ميز اون فورم ديالك. لا سيلول كيعطيك دي فونكسيون انك تقدر تحكم في لا ميز اون فورم. مثلا نشوفوا شي حاجه اخرى. دابا نشوفوا لاجوستمون ديال لارجور و
لا ليني ولا لاجيستمون ديال لو طور ديال لا ليني. يعني نقدر نتحكم في العرض ديال لا كولون، العرض ديال لا كولون، ونقدر نتحكم كذلك في الطول ديال لا ليني. بالنسبه للعرض ديال لا كولون، مثلا هذا العرض ديال لا كولون كاين عندي جوج دي فاصون باش نتحكم فيه. مثلا الا بغيت نقص هاد ان نديرها صغيره، هاد ان نديرها على شكل صغير، اشنو غندير؟ كندير كليك على كنمشي لجهه على الجهه، شتي كيبان عندي واحد السهم فيه واحد السهم اليمين وواحد السهم اليسار، شتي كنمشي هنا ها هو كيبان. كنكليكي كليك كوش، كليك كوش، وكندي بغيت نكبرو كنزيدو هكا، بغيت نصغرو كندي على هاد الشكل مثلا حتى كيصار على هاد الشكل نحطو هكا سي بون. ولا نشوف واحد الطريقه اخرى، مثلا كنمشي هنا الفوق كندير كليك دغوات، وملي كليك دغوات كندير لا لونجور ديال لا كولون. هنا نقدر ندير فيه مثلا هذاك السنتيمترات اللي بغيت ندير ليه مثلا 3، كدير ليه 3 كدير ليه اوكي كيولي على شكل ديال 3 سي بون. هادشي بالنسبه للكولون. لا ليني كذلك، مثلا بغيت نكبر هاد لا لين، بغيت نكبر هاد لا لين كنمشي لهاد الجهه اليمين ولا الجهه اليسار ديالو، كندير كليك كوش، كليك كوش، وكندير لها مثلا نمشيو لتحت باش يكون عندنا ليسباس، ندير لها هكا ها هو كبرناه، شتي ها هو كبرناه. تقدر تصغرو عاوتاني، كتمشي هنا غتعطيك هاد السهم واحد الفوق واحد لتحت، كدير لها هكا وكيولي صغير. وكاين عندك واحد ثاني واحد الاختيار اخر، كتمشي فوق هاد لا لين 3 كدير كليك دغوا، ومن كليك دغوا كتمشي لو طور دو لا لين، كدير اوتور دو لا لين وكتكتب فيه الرقم اللي عجبك، دير ليه مثلا 2 وندير ليه اونطري كيولي 2 سي بون. ها نديرو حنا على هاد الشكل سي بون. هادشي بالنسبه انك دير جوستومون لارجور ديال la colonne ولا le طور ديال la ligne. نمشيو ندوزو دابا la mise en forme conditionnelle. هاد la mise en forme conditionnelle هي واحد mise en forme كتكون اوتوماتيك، واحد la mise en forme كتكون اوتوماتيك. مثلا الا بغيت نقول ان هذا واحد لو فوندور، واحد لو فوندور، هاد لو فوندور كيتسمى انه دار ديفوند مزيان الا باع مثلا في الكلافي واحد القيمه ديال 50، ملي كيبيع واحد القيمه ديال 50 راه باع مزيان. هناك في الكلافي ملي كيبيع 50 كيتسمى راه باع مزيان، واحد لو سي باع قرب من 50 راه ما باعش مزيان. انا كنستعملوا لا فورما كونديسيونيل، يعني الا تحقق الشرط، الا تحقق الشرط ليكسيل كيعطي واحد لا فورما، مثلا كيعطي واحد لو كولور ولا واحد البورسونتاج ولا هذيك لا سيلول. الا ما تحقق الشرط ما كيعطيهاش لا ميز اون فورم. مثلا نجربوها هنا في الكلافي، قلنا في الكلافي انك تكون بعتي مزيان، يعني تكون بعتي اكثر من 50 بياسه. باش نديرو هاد لا ميز اون فورم كونديسيونيل كنكليكو مثلا على 100، كنكليكيو على 100 كنمشيو لا ميز اون فورم كونديسيونيل. la mise en forme conditionnelle. mise en forme conditionnelle كنهبطوها كنشوفوا لا ريغل. لا ريغل قلنا باش انها تعطيها واحد ميز اون فورم تكون سوبيريور واحد من الرقم ولا انفيريور ولا اونتر ولا ايغال. هنا قلنا حنا تكون اكثر من 50 يعني سوبيريور. كتحل لك واحد لا بواط دو ديالوغ، واحد لا بواط دو ديالوغ. بالنسبه لهاد لا بواط دو ديالوغ كنقول لها ملي كتفوت 50، ملي كتفوت 50 اعطي واحد ميز اون فورم لهاد لا سيلول. يعني هنا كنمشي كنختار لا ميز كندير لا ميز اون فورم اللي بغيت. هنا كدير لها بيرسوناليزي ونقول لها مثلا الا تحقق الشرط تعطيها واحد الكولور خضر، كومبليساج ديالها يكون على شكل خضر سي بون. وندير لها اوكي. هنا بما ان تحقق الشرط غتعطيها خضر، حيت تحقق الشرط يعني غتعطيها خضر، وإلا ما تحقق الشرط ما غاديش تعطيها خضر. دابا خاصنا نديرو كوبي لهاد لا فورمول لجهه لا فوندور الثاني ولو فوندور الثالث. باش نديرو كوبي كنديرو لا كليك لا سيليكسيون ديال هاد لا سيلول سي 5،
كنمشيو كنكليكيو على هاد لا بوطون اللي هي reproduire la mise en forme. لا سيلول كتولي على هاد الشكل. هنا كنديرو عفوا ندير لها هنا reproduire la mise en forme. كنجي هاد البلاصه كتعطيها السهم كندير لها هكا. شتي هنا 40 ما عطاتهاش واحد لا ميز اون فورم. علاش ما عطاتهاش 40؟ حيت 40 ما كتحققش الشرط. 40 ما فايتاش 50، ولكن ملي كتفوت 50 كتعطيها واحد ميز اون فورم. تقدر تابليكيها مثلا على الجدول. نقول مثلا في لي سوغي في ليكرون في الكرافور كلشي ملي كيفوت 50 راه باع مزيان. نديرو كوبي لهاد لا ميز اون فورم كونديسيونيل لجميع لي سيلول. لا مثلا عفوا ماشي نديرها على هاد الشكل. هاهي هنا كندير لها هنا reproduire. كنمشيو على هاد الشكل. فيما كاين اكثر من 50 كتعطيها واحد لا ميز اون فورم. اكثر من 50 كتعطيها واحد ميز اون فورم اللي هي انا قلنا لها ملي كتفوت 50 اعطيها واحد الكولور خضر. يعني فيما كتلقاها هي كاين اكثر من 50 كتعطيها واحد الكولور خضر. وبالنسبه لهاد لا ميزون فورم كونديسيونيل كاين فيها بزاف ديال الشروط. تقدر تكون لها مثلا كاين انفيريور، كاينه سوبيريور، كاينه اونتر. ما بين لقيتها ما بين هاد القيمه والقيمه عطيها واحد لا ميزون فورم. مثلا واحد لو تكست. كاين بزاف ديال لي فالور اللي تقدر تخليهم وتبقى تجرب حتى تفهم مزيان. حيت الا بغيت نقول لكم كلشي غيكون الفيديو طويل بزاف والاكثريه ما يقدر يكمل الفيديو. هكا درنا واحد لا ميزون فورم ديال هاد الجدول. الا شفت هاد الجدول في الاول وكيف ولا دابا كاين واحد الفرق اللي تقدر تقرا فيه هاد الجدول. مثلا كما قلنا ان واحد لو سوي الا انك بعتي مزيان هو 50، هنا كيبان لك المبيعات فين كاينين مزيان. عند لا فوندور عنده 3 كاين كيبيع مزيان في الكلافي في ليكرون او في ويب كام. وبالنسبه للفوندور 2 عنده لي سوري هما البرودوي اللي كيبيع فيه مزيان. وبالنسبه للفوندور 3 كيبيع مزيان في لي كلافي او في لي ويب كام. هكا كتقدر تشوف الجدول مزيان كتعرف فين هما لي توتال فين هما ليكريتور فين هما لي برودوي لي فوندور. كيبان لك الجدول مزيان تقدر ديفلوبي لا ميزون فورم ديالك اكثر من هكا. المهم عطيتكم غير فكره مزيان واحد الفكره كيفاش دير تبدل لا ميز اون فورم. الله يعاونكم. هاكو الفيديو ديالنا سالا فهاد لو بارتي. نتلاقاو ان شاء الله السيمانه الجايه وفيديو جديد. الله يعاونكم بون كوراج. ما تنساوش ديروا ابوني في لاشين باش يوصلكم ديما الجديد وديروا جيم الفيديو باش نعرف شكون اللي عجبو الفيديو. والله يعاونكم بون كوراج.